ببرغل يا توفيق المسا بين العموم، وببحور شعري طرطش بفكرك وحوم. ترغل يا توفيق المسا بين العموم، وببحور شعرك، وببحور شعري طرطش بفكرك وحوم. طيب لو كنت مش سبيح لا تخاف الهجوم، بشيلك عزورق شردتي عند اللزوم. لك شو رأيك إن شفت المرأة بعصر العلوم تقعد ع كرسي المجلس ونحنا نقوم؟ يا هل ترى بتخفف من همومنا، يما على المهموم بتزيد الهموم، يما على المهموم بتزيد الهموم، يما على المهموم بتزيد الهموم. شو رأيك إن شفت المرأة بعصر العلوم تقعد ع كرسي المجلس ونحنا نقوم؟ يا هل ترى بتخفف من همومنا، يما على المهموم بتزيد الهموم، يما على المهموم بتزيد الهموم، يما على المهموم بتزيد الهموم. أوف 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 أوف. الله يا توفيق. يا ابو الزين فتحت باب محاورة، خذ لك جواب بدون كثرة شوشرة. الله عليك. يا ابو الزين فتحت باب محاورة، وخذ لك جواب بدون كثرة الشوشرة. طيب. بحب الشعوب الراقية المتحضرة، الخلوا المرأة بتاج الرياسي جوهرة، وقد الحمل كان هالمرأة بالمقدرة، وفيها الرياسة شروطها متوفرة. تقعد على الكرسي وتعمل عنطرة، لكن إلك راح بسألك بين الورى. المحكوم من مرته شو بهمه إذا من المجلس بتحكم على العالم مرة؟ من المجلس تحكم على العالم مرة، للمجلس تحكم على العالم مرة. كان هالمرة وقد الحمل كان هالمرة بالمقدرة، وفيها الرئاسة شروطها متوفرة. تقعد على الكرسي وتعمل عنترة، لكن إلك رح بسألك بين الورى. المحكوم من مرته شو بهمه إذا من المجلس بتحكم على العالم مرة؟ من المجلس بتحكم على العالم مرة، للمجلس بتحكم على العالم مرة. لك من المجلس انحكمت على القري الحريم، ما بعتقد هالرأي مدروس وسليم. لك يمكن مرة تعيش مديني بالنعيم، ويمكن بكل مقيامة الدنيا تقيم. ارجع معي تنعود للعصر القديم، وفكر بعقلك مش بقلبك والصميم. لك زنوبيا وبلقيس مهما عمروا ما بترتعش كفة سليمان الحكيم. ما بترتعش كفة سليمان الحكيم، ما بترتعش كفة سليمان الحكيم. أوف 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 أوف. طيب. اترك سليمان الضمير ومن أجار، هيدا نبي وغير البشر نبعه فجار. اترك سليمان الضمير من أجر، هيدا نبي وغير البشر نور فجر. وزنوت بلقيس، وبلقيس إلها ذكر خالد ما بجر ما هجر، وطلت تريزا قدروها بالمجر. وزنوبيا، وزنوبيا اللي فجرها شق وبجر، بحنكة ذكاها حاربت رومي فجر. ويا ريتها ترجع على تدمر تعود، وتبني البشر في سوريا قبل الحجر. تبني البشر في سوريا قبل الحجر، تبني البشر في سوريا قبل الحجر. لك لما المرأة تدبر أمور بلادنا، مين اللي بده يحافظ على أولادنا؟ لك هيدي قضية من زمن أجدادنا، تاريخنا معزز مجد أحفادنا. وغير الرجولة بالبنا شو فادنا، اقرأ التاريخ وشوف مين القادنا. لك نحنا البطق الروس مجدنا التاريخ، بطق الحنك ما بتنكتب أمجادنا. طق الحنك ما بتنكتب أمجادنا، طق الحنك ما بتنكتب أمجادنا. عيد عيد لك اقرأ التاريخ وشوف مين القادنا، وغير الرجولة بالبنا شو فادنا. لك نحنا البطق الروس مجدنا التاريخ، بطق الحنك ما بتنكتب أمجادنا، طق الحنك ما بتنكتب أمجادنا، طق الحنك ما بتنكتب أمجادنا. أوف أوف أوف. هات يا حلبي هات. طق الحنك لتحط في ظهر الحريم، كأنك سياسي ودبلوماسي ومش غشيم. حلو. طق الحنك لتحط في ظهر الحريم، كأنك سياسي ودبلوماسي ومش غشيم. وطق الرؤوس بطبعك القاسي اللئيم، ورثوه منك داعش بواقع أليم. واترك تاريخ بلادنا الماضي القديم، وارجع لحاضر شاهده بعين الصميم. دلك عمرك حاكمة ألمانيا عذمتي بتسوى 15 زعيم. عذمتي بتسوى 15 زعيم، عذمتي بتسوى 15 زعيم. شو بدك بأهل الغرب بحياتنا؟ لك عاداتهن غير شكل عن عاداتنا. لك عنا النسل ببلادنا ستاتنا شربوا أصالتهن من موياتنا. حلو. وشغل القيادة بيلزم بعركاتنا، بوقفاتنا، بروحاتنا، بجياتنا. وقت الدعاية بيلزم بجولاتنا نعلق صور المرشح بحاراتنا. ونحنا جماعة منحترم عاداتنا وما منقبل ما منقبل وعاداتنا. بس النقصنا بهالزمن تا تكتمل نملي شوارعنا بصور خياتنا، نملي شوارعنا بصور خياتنا، نملي شوارعنا بصور خياتنا. أوف أوف أوف. طيب. خياتنا اللي بقلوبنا عاشوا بدلال، إن صاروا قيادي لا تعيب يا بلال. حلو. من الطبيعة الساحر وهن الخيال، من الحقيقة الخالدة وهن الزوال. ومن شان ما خلي على عيونك خيال، قل لك حقيقة قاطعة وبنهي الجدال. عيب الرجل لو تنعتوا خي النساء، وفخر المرن سميتها أخت الرجال. المرن سميتها أخت الرجال، فخر المرن سميتها أخت الرجال. ومن شان ما خلي على عيونك خيال، بقلك حقيقة قاطعة وبنهي الجدال. الله. عيب الرجل لو تنعتوا خي المرأة، وفخر المرأة سميتها أخت الرجال، فخر المرأة سميتها أخت الرجال، فخر المرأة سميتها أخت الرجال. يلا ها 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 يلا يلا يلا. يا توفيق العبارة مستعارة. حلو. ومثل جبلك بهالرد الخسارة. المرأة لو ما بحبوا الناس تكبر مكانه بينعتوها بهالعبارة. طيب. المرأة درة نقي، المرأة جوهر. حلو. وعلى كرسي القيادة عن جدارة. المرأة من جمرة النيران أخطر، مع الكبريت لتجيب الشرارة. حلو حلو. القضية هالبلد من شان تعمر، القضية هالبلد من شان تعمر لازمها رجال خلقاني إدارة. طيب. لك ما فيك تحكم الفكر المشوشر، شرار الشوشرة بيشيل حارة. حلو يا ابو الزيد. وعن الغرب انحكيت بهيك محضر، وعن الغرب انحكيت بهيك محضر، تتتقلد بأصحاب الحضارة. لك ما شفنا بالغرب للمرأة أكثر كراسي بالحكومة وبالوزارة. حلو يا ابو الزين. القيادي مثل بنا بقصر مرمر. طيب. القيادي مثل بنا بقصر مرمر، الشطارة يعرف ينقل حجارة. لك حلا القرميد عالشدراك منظر ما بيساهم بتثبيت العمارة. وبنغمات الموسيقى الحب يسهر تيتونس بعينين السهارة. وبنغمات الموسيقى الحب يسهر تيتونس بعينين السهارة. بلا الريشة الجيتارة ما بتصغر، لكنها بتنقطع روح الموسيقى إذا بتقطع وتر منها الجيتار. حلو. يلا حلو بلال، حلو. يلا يلا يلا. أوف أوف. أوف. المرأة على الأرض من الله دي، المرأة أم كيان الخلق هي. الله عليك. وهبها ربنا الدور المقدس بمدرسة الحياة العالية. حلو. وعطاها للأنوثي جفن ينعس، ونفخ فيها السحر والجاذبية. طيب. وإذا صارت رئيس بقلب مجلس شرف بتكون إلنا ومش خطية. طيب. حلو. القيادة جنسها منو تجنس، القيادة حق إلها ومش عطية، القيادة للمرأة بكثير أكياس وبسعر ولادها بترعى الرعية. حلو. حلو أبو كدان، حلو. ولأنها مجتمع ناميش تشرس ذكوري وما بيركن عصبية، بقينا عالحديد بدون ملبس ونشحد ريشة الغرب الدفي. حلو حلو. ولأنها مجتمع ناميس تشرس ذكوري وما بيركن عصبي، بقينا عالحديد بدون مجلس ونشحد ريشة الغرب الدفي. الله. وشوف النحل بالجهد المحمس ملكته توج وأدى التحية، وقبلها قايد وللجيش ترأس وترفع راية العز العلي. وجنود بأمرها على الباب تحرس من دبابير شغلتهن أذية، القفير بفضلها الواعي تهندس تصفى مثل قلعة بابلي. ويا ابو الزين يا خيط المعربس عقدتك حلها وافهم علي، وقل لي شو المانع يا مهلوس، المرأة تحكم على كرسي الرئاسي مثل ما بتحكم الملك الخليل. حلو. طيب. حلو. يلا. حلو، حلو.